هل الاي اي هيبدل البني ادمين؟ خلينا اشرح لكم حاجه من وجهه نظري. لو عندك خلق الفيديو ده طويل شويه كمله للاخر ونتناقش. اول حاجه، انت ضد الاي اي في كميه البروسيسنج او كميه معالجه البيانات. الاي اي يكسب 100% لان هو عنده القدره والسرعه العاليه جدا ان هو يبروسس معلومات كتير جدا في نفس الوقت وبسرعه ضخمه وبكفاءه عاليه، لانه مخه غير مخك، هو كمبيوتر وانت بني ادم، ده طبيعي، دي خلقه ربنا. ولكن نيجي في حاجه مهمه جدا الاي اي ما بيعرفش يعملها، وهي الكرياتيفيتي او ثينكينج اوت اوف ذا بوكس. ما يعرفش ان هو يفكر بره الصندوق، ما يعرفش يخترع افكار. من الاخر الاي اي لو ما عندوش حلول هو بيدور على حلول وسط حاجات كتير قوي، هو عامل كولكت للداتا بتاعتها، يعني عنده معلومات كتيره جدا وبيدور على حلول منها. لو عطل وما لقاش حلول ووصل لحاره سد ما بيعرفش يفكر في حل جديد. انت كبني ادم مهما حلول الارض انتهت دايما بتانوفيت ودايما عندك كرياتيفيتي، بتعرف تطلع افكار جديده. امال يا عم عشوائي ايه موضوع ان الاي اي هياخد مكاننا والكلام ده؟ بص يا سيدي، الاي اي هياخد مكان الشغلانات الروتينيه او الحاجات البسيطه اللي انت من الاخر بنسميها بمصطلح كده دونكي وورك، يعني حاجات انت بتعملها في شغلك كل يوم ومكسل تقعد تعملها كل يوم، فبتخليه هو يقوم لك بالمهمات الممله دي، او يعمل لك حاجات انت مثلا مش عايز تحتك بيها قوي والكلام ده كله. ولكن ان هو ياخد دور حد بروفيشنال، ياخد دور حد فعلا خبير في المنطقه دي، صعب ان هو ياخد دوره 100%. ليه؟ لان في الاول في الاخر انت البني ادم ربنا سبحانه وتعالى خلقنا ان احنا نبقى المنتور. انت عندك الكرياتيفيتي وانت اللي عندك الافكار وانت اللي عندك المخ اللي بيعرف يخلق افكار وبيعرف يوصل لحلول مش موجوده، حلول ما اتعملتش قبل كده. ومن اهم الحاجات اللي انا بستخدمها عامه في الاي اي وهي ان هو يبقى سيرش انجن، يعني بالاخر الاي اي عنده كميه معلومات رهيبه جدا يقدر يدور لي فيها بسرعه جدا ويطلع لي اللي انا عايزه وراجع وراه علشان اتاكد ان كلامه صح. ليه؟ لان انا اللي عندي الثينكينج ثيوري، او انا اللي عندي الاناليسز، انا اللي بعرف افكر واشوف الكلام ده صح ولا غلط. هو بيجيب معلومات كتيره قوي وبناء على اراء ناس كتير قوي بيقول لك خد الحل ده، لكن انا بقى اشوف الحل ده مناسب لمشكلتي ولا لا. والكرياتيفيتي والتفكير خارج الصندوق وانشاء حل لمشكله حقيقيه موجوده ليس لها وجود لحلول اخرى، هي دي بقى دورك انت كبني ادم. في النهايه الملخص للموضوع ده كله ان الاي اي مش هيبدلنا، ولكن الاي اي هيطمس على بعض الشغلانات الروتينيه او بعض الوظائف اللي ممكن ما تبقاش محتاجه خلاص بني ادم، ممكن حد يحركها مكانه ويعمل كام حاجه مكانه. فنصيحه ليك، ثق في قدراتك كبني ادم وخلقه ربنا ليك، انت اقوى منه بمراحل، يمكن هو اسرع منك وعنده القدره ان هو يعالج حاجات كتير في نفس الوقت، بس انت في الاول وفي الاخر مخك اقوى منه واشرس منه. فالاي اي معمول عشان يساعدك مش عشان يتغلب عليك. لو وصلت هنا ما تنساش اللايكس والكومنتس والريبوست، وقول لنا رايك في الكومنتات عن الموضوع.